السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ نورة برا. النهاردة هنعمل وصفة جديدة، هنعمل ممبار العيد. كل سنة وانتم طيبين. هنعمل الممبار بأبسط الطرق وبأحلى الوصفات، إن شاء الله هيعجبكم وهينال إعجابكم. هنعمل الممبار بكل تفاصيله وبكل تكاته. عايزين نشوف واحد كده نفتحه. شايفين شكله عامل ازاي من جوه؟ ولا أحلى ولا أروع من كده، وضامنة نظافته في البيت. تعالوا نشوف الوصفة هتتعمل ازاي. هنقول مع بعض المكونات. انا معايا كيلو ممبار هنا. الممبار لازم يتنضف بملح وليمون وشويه دقيق. بلاش خل، الخل بيظهر زفاره الحاجه. وبنبدا ان احنا نشيل فيه قشره كده من عليه. بتبقى من بره كده بيبقى فيه قشره بنشيلها، وبعد كده بنقلبه على الوش التاني بسكينه او بمعلقه. وبنبدا نكحت الطبقه ديت، وبعد كده بننضفه بملح ونغسله بملح ودقيق وليمون، وبننقعه فيها شويه، وبعد كده بنشطفه بميه حلوه نضيفه جاريه. وبعد كده بنبدا ان احنا نشوف هنحشيه ازاي. معايا هنا طماطم، معايا في حدود 2 كيلو طماطم حمراء. معايا بصلتين كبار. معايا فلفل احمر رومي منضفاه. ومعايا فلفل اخضر. معايا راس توم متوسطه الحجم. معايا معلقتين كبار صلصه. معايا 3 ربطات شبت وكزبره وبقدونس. انا مخرطاهم وغسلاهم ومخرطاهم بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. معايا التوابل بتاعتي اللي هستخدمها. معايا كزبره ناشفه معلقه كبيره. ومعايا معلقه كبيره فلفل اسمر. معايا كبابه صيني. معايا كمون. معايا نص معلقه صغيره شطه، وده حسب الاختيار او حسب الرغبه. اللي عنده اطفال ما يحطهاش عشان ما يتعبوش. معايا معلقه صغيره بابريكا. معايا رز. انا هنا معايا في حدود 7 كوبايات رز مصري، انا غسلاه ومجففاه من ميه كده. هنبدا ان احنا نحشي بقى الحشوات بتاعتنا. هنخرط البصل بتاعتي كده. هضرب البصل. انا عملت البصل كده، البصله خشنه شويه، ما تبقاش ناعمه قوي زي الميه، عشان تفضل عايشه معايا في الممبار من جوه، ما تبقاش دايبه ويبقى كله ميه وتفل. هتبقى بالشكل ده كده. نزلت بالثوم كده، هنزل اخليه تحت عشان خاطر ما يطيرش مني في الكبه ويتفرم ناعم معايا، وما ضيعش وقت كمان. هنزل بالفلفل كده عشان انا مش عايزه اعصر الطماطم قوي، عايزه يبقى فيها لحم برضه عشان خاطر تبان، ما تبقاش معصوره عندي زي كاني اعمل صلصه. ابدا انزل كده، انزل بالطماطم بتاعتي بالشكل ده كده. ما اعبيش الكبه قوي عشان خاطر ما يتحرقش مني. هبدا اخفق كل المكونات ده واخلطها مع بعض كده، اطحنها. بعد ما الطحنت عندي ناعم بالشكل ده، انزل بيه على البصل. هبدا اكمل بقيه المكونات، هكمل بقيه الطماطم اطحنها كلها. بعد ما فرمنا الثوم والبصل والطماطم وكل المكونات معايا والفلفل وكل المكونات، وحطيت عليهم البهارات وحطيت عليه معلقه ملح، هبدا انزل بمعلقتين الصلصه الكبار دول. هبدا انزل نص كوبايه زيت بالشكل ده كده، وانزل الرز. هاخد المكونات دي كده مع بعض كده بالشكل ده. اشرب الرز من الصلصه بتاعتي دي، وبعد كده انزل بالخضار. انزل بالخضره بتاعتي كده بالشكل ده، اقلبها برضه مع الرز مع الطماطم اللي انا عملتها والبصل والثوم. الله على الريحه، ان شاء الله ريحته جميله جدا.
بعد ما خلطنا عند الخلطه بتاعت الممبار بالشكل ده هنبدا نحشي بقى. انا عندي الممبار هنا انا مش مقطعه، انا مخليه على طول كده حتى عشان يبقى سهل عليا في التنظيف بتاعه، ما ياخدش معايا وقت. في ناس بتقطعه، لا يا ريت تخليه على طول ده كده، او على حسب الامكانيات اللي انت تقدري تعمليه تقلبيه وابداي نضفيه. بصي شكله عامل ازاي، مش هياخد معاكي وقت ومش هياخد معاكي مجهود. نبدا نحشي مع بعض. انا ماسكاه من فوق اهو كده، هبدا اخد الصباعين الاتنين دول كده من تحت بالشكل ده كده وابدا احشيه كده. مش هياخد معايا وقت، بسرعه وهيتحشي معايا بسرعه بكل سهوله. ما تحشيهوش قوي عشان ما يفرقعش منك ويبوظ خساره. بالشكل ده كده على حسب بقى انت الحجم اللي انت تفضليه، سواء اللي هو البوبس الصغير او ان انت عايزه تعمليه كبير، على حسب انت شغلك ايه او عايزه تعمليه ازاي اشتغلي بالشكل ده كده. وخدي بالك ان هو بيخش النار برضو بيكش شويه بالشكل ده كده. هبدا ان انا بقى ايه، انا خلصت اللي انا عايزاه كده بنفس الحجم ده كده واشتغل غيره. اشيل كل الرز الزياده اللي من فوق ده كده بالشكل ده كده وابدا اشتغل غيره. هنعمل واحده كمان عشان اللي ما خدش باله. هنعمل بالشكل ده كده اهي، هخلي الدهنه دي الناحيه بالشكل ده كده وابدا ان انا احشي كده صباعين الاتنين دول فوق كده شايله بيهم من تحت اهو. سهل مش هياخد معاك وقت. في ناس كتير بيقول لك انا بتعذب لما بحشيه، لا هو سهل اهو بالشكل ده كده، مش هياخد معاك وقت ولا مجهود. هو الوقت كله في التحضير بتاع الحاجات بتاعته. واخد شويه ميه من الميه اللي نازله من الطماطم دي كده والصلصه، اسقي بيها الرز برضو عشان خاطر يديني اللون الحلو الاحمر الجميل، وفي نفس الوقت يسوي الرز حلو من جوه، ما يبقاش ايه، ما يبقاش عندي ناشف الرز، ما يبقاش ناشف بالشكل ده كده. خلصت كده اهو، هبدا اقص تاني او اقطع تاني بالسكينه اهو بالشكل ده. هأكد عليها كده حتى اللي هي فاضيه اهي كده. خلصت كده بالشكل انتوا شايفينه كده وارصه. هحط بقى ميه بتغلي على النار لحد ما اخلص الكميه ديت، عشان خاطر اول لما اكون خلصت كل الميه غلت على النار. بعد ما حطينا ميه على النار كده وبدات تغلي، انا حطيت الطماطم والميه اللي فضلت من الرز بتاع الممبار حطيتها عليها عشان تديني لون حلو في الميه وطعم حلو للممبار بتاعي. واضفت ملح، هي طبعا على حسب الرغبه، في ناس بتحب الحاجه مالحه، في ناس بتحب الحاجه متوسطه، على حسب. هبدا انا انزل كده اول ما الميه عندي غلت كده، هبدا انزل بالشكل ده كده. هنزل كله كده بالشكل ده. واول ما الميه تبدا تغلي عندي بعد ما احط الممبار، هبدا ان انا ايه، اهدي النار عليها وما اغطيش الحله عشان خاطر اللي لو اتغطى هيفرقع زيه زي الحمام بالظبط. زي ما هو كده، هو اول ما بينزل بيقفل. بعد ما استوى عندي الممبار بالشكل ده كده، اعرف منين استوى او اعرف ازاي اعرف اطلع واحده واعرف ان هو استوى. بجيب واحده كده في طبق بالشكل ده، هبدا ادوس بظهر المعلقه كده بالراحه بحيث ان انا ما افتحش الممبار تاني، عشان لو كان لسه ناقص سوا ينزل الميه وما يفكش مني. بشوف الرز بتاعي كده استوى ولا لا. الرز عندي استوى وكمل سواه خالص اهو. هبدا ان انا اشيله من الحله كله عشان ما ينفعش يتساب فيها عشان ما يعجنش مني. حطينا طاسه على النار كده ونبدا نحمر فيها بالشكل ده كده.
الزيت عندي سخن بالشكل ده كده. بدأ يتحمر عندي بالشكل ده كده. هبدأ اطلعه اول ما ياخد اللون الذهبي هبدأ ان انا اطلعه. وبكده نكون انتهينا من وصفة النهارده الممبار بتاع العيد. يا ريت ينال اعجابكم. لو عجبكم النهارده الفيديو يا ريت تعملوا لي اشتراك للقناه وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لايك عشان تشوفوا كل ما هو جديد. وده انا والشيف.